आगाज़ सफ़र की दुआ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लज़ी, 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 सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना, सख्खर लना, सख्खर लना, सख्खर लना, सख्खर लना। هذا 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 وما كنا وما كنا وما كنا وما كنا وما كنا له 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 مقرنين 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 وإنا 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 إلى ربنا إلى ربنا إلى ربنا إلى ربنا إلى ربنا لمنقلبون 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 اللهم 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 إنا نسألك إنا نسألك إنا نسألك إنا نسألك
إنا نسألك في سفرنا في سفرنا في سفرنا في سفرنا في سفرنا هذا البر هذا البر هذا البر هذا البر هذا البر والتقوى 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 ومن العمل ومن العمل ومن العمل ومن العمل ومن العمل ما ترضى ما ترضى ما ترضى ما ترضى ما ترضى اللهم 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 هون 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 علينا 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 سفرنا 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 هذا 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 واقض عنا واقض عنا واقض عنا واقض عنا واقض عنا بعده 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 اللهم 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 اللهم
اللهم أنت الصاحب أنت الصاحب أنت الصاحب أنت الصاحب أنت الصاحب في السفر في السفر في السفر في السفر في السفر والخليفة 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 في الأهل في الأهل في الأهل في الأهل في الأهل اللهم إني اللهم إني اللهم إني اللهم إني اللهم إني أعوذ بك أعوذ بك أعوذ بك أعوذ بك أعوذ بك من وعثاء السفر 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 وكآبة المنظر وكآبة المنظر وكآبة المنظر وكآبة المنظر وكآبة المنظر وسوء المنقلب وسوء المنقلب وسوء المنقلب وسوء المنقلب وسوء المنقلب في المال في المال في المال
في المال في المال والأهل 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 والأهل